السلام عليكم ورحمة الله وأهلا بكم في قناة بلبل فوت. إن شاء الله الناس الكل تكونوا بخير. اليوم إن شاء الله باش نحكيو على قائمة المنتخب التونسي اللي باش تكون إن شاء الله اليوم على 4 متاع العشية، باش نتوقع مع بعضنا نعمل الأسماء اللي باش يكونوا موجودين إن شاء الله. 26 ملاعبي اليوم باش تبعث القوائم للفيفا قبل المونديال. المهم قبل ما نديرو الفيديو نتمنى الناس الكل تصليوا على النبي صلى الله عليه وسلم، ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس ويلا بينا. باهي، أول حاجة خلينا نحكيو عليها هي ملاعبية البطولة التونسية اللي باش المعنيين انهم يكونوا موجودين في قائمة المنتخب التونسي. ولهنا الحقيقة ماناش نحكيو على برشا اسماء، نحكيو بالخصوص على حراس المرمى اللي هما باش يكون 3 حراس مرمى، باش يكونوا 3 من البطولة التونسية تو نحكيو عليهم، وباش نحكيو على زاد شوية ملاعبية اخرين في الفيديو هذا. بعد ما وفات البطولة التونسية تو وضحت الامور الكل، وضاح الصورة بالنسبة للناس الكل. نحكيو على حراس المرمى، 3 حراس باش يكونوا موجودين في كأس العالم حسب ما قال صبري اللاموشي، ماهوش باش يهز 4 حراس كيما المدربين السابقين، باش يكتفي ب3 حراس اخرين ونربحوا ملاعبي اخر في مركز اخر في الملعب، وهذه حاجة باهية على الاقل كيما العالم الكل يا رسول الله نهزوا 3 حراس، قعدنا كان احنا نهزوا في 4 حراس. المهم باهي، بالنسبة لحراس المرمى اللي في تونس نحكيو على 3 أسماء واللي هما بشير بن سعيد ترجي رياضي. باش نحكيو على الحراس بصفة عامة اللي موجودين في تونس واللي ممكن يكونوا في القائمة، وبعد باش نختار مع بعضنا 3 حراس. باهي، عندك بشير بن سعيد ترجي، وعندك مهيب الشامخ النادي الافريقي، وعندك صبري بن حسين النجم الساحلي، وعندك ايمن دحمان النادي الصفاقسي، وعندك نور الدين الفرحاتي. باهي، بالنسبة للاسماء هذوما الكل كي نجيو نحكيو ونلقاو ادائهم الكل ماهوش كبير برشا او ما يفرقوش على بعضهم برشا في الاداء، فنيا على الاقل، كلهم عندهم نفس الاغلاط، كلهم عندهم نفس التألق، ما فيهمش حارس فارق عليهم بصفة كبيرة. بالنسبة لي 3 حراس اللي لازمهم يكونوا موجودين في المعسكر هذا واللي هما مهيب الشامخ، بشير بن سعيد، صبري بن حسين. هذوما 3 حراس اللي نتمنى يكونوا موجودين، 3. وبالنسبة لاختيارات المدرب أنا باش نقول لكم شنو هي باش يختار صبري اللاموشي، مجرد توقع، خاطر حسب كيما نعرفوا الناس كل السياسات اللي تمشي بها المنتخبات، باش يهز بشير بن سعيد وباش يهز صبري بن حسين وباش يهز أيمن دحمان. وتو تشوفوا مع بعضنا، نشوفوا مع بعضنا الناس الكل اللي أيمن دحمان باش يكون موجود في القائمة، للرغم إنه 99% من جمهور المنتخب التونسي عارف إنه أيمن دحمان، ماهوش يقدم في مستوى كبير، وآخر مشاركاته مع المنتخب التونسي ما كانتش موافقة بالكل. نحكيو على مشاركة في البطولة العربية اللي فاتت، مشاركة مخيبة، ونحكيو على المشاركة في كأس أفريقيا كيف كيف مشاركة مخيبة، ونتفكروا مع بعضنا البونتوات اللي كان ممكن تداركهم واللي تمركاو علينا. بالنسبة للأساسية، شكون الحارس الأساسي شكون الحارس الاحتياطي، هذا الكل تو نزيد نحكيوهم من بعد، توا مازلنا في نحكيو على القائمة. باهي، خلينا نحكيو مع بعضنا على الملاعبية الآخرين اللي ممكن يكونوا موجودين، من البطولة التونسية في قائمة المنتخب التونسي. باهي، خلينا نبداو بالنادي الأفريقي. النادي الأفريقي، عنده المهاجم فراس شواط معني بأنه يكون موجود في قائمة المنتخب التونسي، والملاعب الثاني اللي معني باش يكون موجود في قائمة المنتخب التونسي واللي هو الزعلوني. الزعلوني خاصة بعد الهدف اللي ماركاه في الديربي، قبل الديربي حتى في المعسكر اللي فات ما هو كان الزعلوني موجود في المعسكر، وقبل الديربي الزعلوني زاد كيف كيف كان أداؤه ماهوش ككل، حتى في المعسكر اللي فات أداؤه ماهوش ككل. أما بعد الديربي وبعد البونتو اللي ماركاه وال polémique والدنيا وكل شيء اللي صارت، نتصور الزعلوني باش يكون موجود في القائمة. بالنسبة لمنتخبنا، باهي، توا سكرنا النادي الأفريقي. النادي الأفريقي باش يكونوا 3 ملاعبية موجودين، في المنتخب التونسي، واللي هما كما حكينا مهيب الشامخ حارس المرمى، الزعلوني ظهير أيمن، والمهاجم فراس شواط. نمشيو للترجي، كما حكينا الترجي بشير بن سعيد باش يكون حارس موجود مع المنتخب التونسي. الملاعب الثاني من الترجي اللي معني انه يكون موجود في القائمة واللي هو حمزة رفيع. حمزة رفيع على حقيقة ملاعبي ممتاز، ملاعبي باهي، صحيح ما ظهرش بالشكل الباهي برشا الموسم هذا مع الترجي الرياضي بحكم ما تمش تأهيله بالكدا، ما كان نتصور مشكلة رفيع الوحيدة انه بدنية، ماهيش فنية، بدنيا ما حضرش بصفة باهية، وبحكم بطولتنا كما نعرفوها الناس الكل. اما نتصور فترة الاعداد اللي باش تكون ان شاء الله في تبرقة وزوج مباريات الوديين اللي باش نخوضوهم في اوروبا ضد منتخب النمسا وضد منتخب بلجيكا، قادرين انهم يخلوا حمزة رفيعة يكون في احسن فورمه بدنية ليه، والله اعلم. هذا الكل باش تبقى اختيارات مدرب. اما بالنسبة لي كفنيا حمزة رفيعة نستحقوه على الاخر في المنتخب التونسي. بالنسبة للملاعبيه الاخرين اللي في الترجي الرياضي معني، بالنسبة للجلاسي نتصور المركز نتاعو فيه برشا ملاعبيه يستحقوا انهم يكونوا في المنتخب التونسي، ادائهم خير من ادائه الف مرة. والملاعب الثالث اللي نحكيو عليه اللي هو محمد امين بن حميده، كيف كيف كيفو كيف الجلاسي، كيفو كيف مرياح. فما برشا ملاعبيه اخرين ينجم يكون عندهم مستوى كبير عليهم، لذا ما عندهمش ثلاثة هذوما مكان في المنتخب التونسي. بالنسبة للترجي الرياضي زوز ملاعبيه يستحقوا انهم يكونوا موجودين في المنتخب التونسي، واللي هما حارس المرمى بشير بن سعيد وحمزة رفيعة لاعب خط وسط. باهي، سكرنا ملف النادي الافريقي والترجي الرياضي، نحكيو على ملاعبيه اخرين من البطولة. نجمو نحكيو على رائد الشيخاوي مدافع الاتحاد المنستيري، واللي كان موجود في تربص اللي فات مع المنتخب التونسي. ما نعرفش اذا كان باش يكون موجود في تربص كاس العالم ولا لا. انا بالنسبة لي مع المدافعين اللي عنا ومع رجعة منتصر الطالبي، وزيد نجمو نلعبوا الياس الصخيري في قلب الدفاع، نتصور رائد الشيخاوي ما عندوش مكان حاليا في المنتخب التونسي في كاس العالم. والملاعب الاخر زاد نجمو نحكيو عليه واللي هو مهاجم نادي الصفاقسي عمر بن علي، صاحب ال10 اهداف في الموسم هذا مع نادي الصفاقسي. الحقيقة مهاجم باهي، قدر انه حتى الجولة الاخيرة يسجل الاهداف، سجل الهدف نتاعو الاخير في الجولة الاخرانية يعني ضد l'Étoile. مهاجم باهي، نتصور عنده مكان في المنتخب التونسي. صحيح ما خذاش فرص باهية في المعسكر اللي فات ولا اللي قابله مع المنتخب التونسي بحكم لاعب مازال صغير وكل شيء، يعني ما تمش تأهيله بالقدا انه باش يكون موجود كأساسي في كأس العالم. اما نتصور المهاجم هذا يستحق انه يكون موجود، صاحب ال10 اهداف مع منتخبنا التونسي. المهم لنا نجم نكونوا حكينا على ملاعبيتنا اللي يلعبوا في البطولة اللي معنيين انهم يكونوا موجودين في قائمة المنتخب التونسي. تبقى هذا الكل تكهنات واراء وكل شيء، القرار النهائي اكيد بيد المدرب الوطني صبري اللموشي. كما حكينا المؤتمر الصحفي باش يكون اليوم ان شاء الله الجمعة مع 4 متاع العشية، باش تكون اكيد البث مباشر على صفحة الجامعة التونسية لكرة القدم، باش يتم الاعلان على القائمة، واكيد باش تكون يعني ندوة صحفية باش يسألوه اسئلة، وان شاء الله الصحفيين المرة هذية ما يسألوش اسئلة غبية كما اللي شفناه في التربص، كما شفناها في الندوة الصحفية اللي فاتت. معلم مدرب مازال كي جا جديد وهم يسألوا فيه شنو هي مشكلتك مع فلان وشنو هي مشكلتك مع فلتيه وعلاش رفضت المنتخب درا وقتها. تي خلينا نحكيو على الاداء، نحكيو على شنو يعني محضرينه لكاس العالم، تكتيكيا كيفاش باش نلعبوا، فنيا كذا، مش نحكيو على حكاية الفارغة هي عركة هي درا شنيا. المهم لهنا نكون وصلنا لاخر الفيديو، ان شاء الله بالتوفيق لمنتخبنا في مشواره في كاس العالم اللي ça y est توا على الابواب، وان شاء الله نتقابلوا فيديو جديد ان شاء الله، وسلام.